بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Changement jeu de patin 206. مش معروف كيفاش تبدل jeu de patin 206. طبعا نفكوا العجلة، نحطوا cric، نحطوا tréteau، نفك العجلة وبعد تالي نبدو نحلوا. فما بونات باش تحلوا ال treillis، نبدو نحلوهم. كل شيء هذا treillis de frein. نفكوا ال boulon هذايا اللي هو هذا 18، مفتاح 13، مفتاح 13، نحلوه، نحو ال boulon هذا اللي هو هذايا، نقرصوا على ال treillis هكا نخرجوها اللي تحتها plaquette de frein، نقرصوا عليهم فيهم مقراف في الباتانات يبدو شادين، هما الجراف اللي هما هذم، هذوما بلعوا يلزمنا نغيروهم. هاي لهنا يا سيدي فاهم لاكسويت هذوما لازم يكونوا مسرحين، مسرحين يمشوا ويجوا، باش ما خاطر لو كانوا ما يكونوش مسرحين ال patin يموت فيسا يعني. هذا ما طول هيك. Bon فكينا الباتانات، تو باش نركبوا الباتانات الجدد وال bras suspension. هذا ما هذوما الباتانات الجدد، هذوما الباتانات الجدد، وهذه هي ال bras suspension الجديد. هذوما اللي باش نغيروهم لان هذا كانت في عامله صوت، والباتانات بالصدفة لقيناهم يعني ميتين. عندهم زوز رسولات. عندهم رسولات لازم يركبوا مع باش ما يخلوش patin تقربع، باش ما يخلوش patin تعمل صوت. هذه ركبوها هنا، ركبوا الاخرى زاد كيف كيف معاها باش ما تعملش صوت، باش وقت تحطهم بلاصتهم ما يعملوش صوت، يجوا في ركز ولا كذا ما يعملوش صوت، حطهم مكانهم. فيها كي ressort وكي تل هذاك تقوى عليه شوية باش يدخل مكانه، هذوك يمنعوا ال patin في الركزه ولا في حفره ولا كذا، يمنع ال patin من يعني من باش يعمل صوت ولا باش يقربها ولا انا ننزلوا عليها بشوية بتونيس ولا حاجة وندخلوها مكانها. الاخرى كيف كيف، هذيك الدخلانيه، هذه البرانيز كيف كيف معاهم رسوراتهم، هم معاهم رسوراتهم، كل واحدة رسورها معاها. يعني فيه تلقى 4 رسورات وتلقى فيه تلقى فيه 8 رسورات وأربع باتانات، لأن كل patin فيه زوز رسورات، واحدة من فوق واحدة من تحت. كيف كيف زادها حتى هي. زادها بشوية تونيفيس باش تدخل مكانها. هذيك نزل حتى بظفرك المفروض تدخلها. هذا هنا هذا هيك كمان دخل من حرف هذه من هنا دخل هيك رجع، لا رجع المكان. ايوه. ترى خليني وين ال patin الاخر القديم؟ لقيتهم؟ استنى سجل سجل ولا فيهم système. احنا ما انتبهناش اللي هم فيهم من برا فيهم من داخل، لان هذه من داخل نوع ومن برا نوع، لان غارقين على بلاصة ال graffe غارقة اللي تكون هكا. علاش ما حبش يركب الاخرين؟ تو كي ركبنا لها لازم نرد بالنا، لان مكان ال graffe غارق يعني واسعة شوي، خاطر لازم تركب بالظفر عادية ما فيها شيء، يعني من غير لا قوة ولا شيء، تركب عادية. نرد بالنا على بلاصة ال ressort، على مكان ال ressort. نركبوا الباتانات، نقصوا على البيستون ترجع توخر التالي شوي، اللي هو بورنيفيس ولا ال support نتاعها d'origine. اللي هو هذايا بيستون. حطيناها في بلاصتها كما تشوفوا هكا، نجي نحطوا لها ال boulon تاعها. جيب كما تشوفوا قلنا لكم نجيبوا 13 مفتاح 13، نكبسوا ال treillis هكا ونفقدوا ال disque d'or اللي هو patin باش ما تمسش. كما وريناكم عندك ال bras de force هذيا اللي هي bras de force triangle واحد barre séparatrice، نجيبوها نركبوها في مكانها. المفتاح ونجيبو مفتاح 17 و5 سيبون اللي هما مش نكبسو بيهم. هذا 17 وهذا 5 سيبون. 17 بيب. خدمتهم كلهم 100,000. كامل. بص نجيبوا الباتنات نركبوهم. في باش تشارج هيك. بص بص ضربة ب1000. بومب بومب. هاي بومبي.